الانسان يكون مسافر، عرفتي شحال من ساعة ديال الطيارة من ال mainland باش تمشي حتى لهاواي، وما نمشيش في ال first class؟ جاوبوني، واش يعطيكم خاطركم؟ انا بنت بلادكم، مرا مغربيه. انا كيسطيوني ملي كيقولوا مرا مغربيه. صيفط لك السبوعه ديري بهم العرس. واش كتسمعوني اش كنقول؟ قالها لها 8000 دولار ديال الكرا ديالي. علاش نتوما حقارين؟ علاش فيكم هاد الحقره؟ الانسان ما كتوقفوش مع مرا مغربيه. فين بغيتوني نسكن؟ نسكن انا في بيت؟ علاش كتحقروني؟ علاش؟ انا المستوى هادشي فيه حتى التخربيق ديال les cartes المسروقين، ياك؟ واش انا اللي عندي شي حاجه؟ واش هادشي فيه حتى les cartes اللي كيتسرقوا، اللي كيضربوا في ميريكان وفي كندا؟ Okay. D'accord، شكرا على الشرح الركراكيه، thank you. يا ويلي، والاخر سميتو. عرفتي انا ملي سمعت انا صيفط لها السبوع دير بهم العرس، راه شوفوا راه ضربت راسي، راه هكا كنقول ما يمكنش هادشي اللي كنسمع. انا مصيفط لها 20 سبع ولا 30 سبع ديال العرس. Hi Devon، how are you؟ I miss you so much and I'm still here in Hawaii. I'll be back maybe in 1-2 months، I don't know yet. صيفط لك السبوعه ديري بهم العرس. واش كتسمعوني اش كنقول؟ قالها لها اوف. Roman، thank you. اسكانو راه تيك توك كياخد 60%، je sais. نهار طلع عندي هذاك صيفط ليا شي خمسة ولا ستة السبوعه فيها فلوس، جاتني فيها تقريبا، thank you، جاتني فيها تقريبا شي، صيفط ليا تقريبا شي 1000 دولار، 1500 دولار. هذاك السيد اللي كان طلع في تيك توك عندي وبقى كيصيفط ليا السبوعه، جاتني في au total 1500، 1000 و presque 1500 دولار. غير باش تعرفوا راه c'est grave. انا داكشي اللي وصلني انايا نت تقريبا 1500، حاتم، تقريبا شي 1500. Mais هما شحال؟ شوفوا هو شحال صيفط باش انا يلاه شاط لي ديك 1500. حاتم نسيبكم. Thank you على les cadeaux. تيك توك دابا عرفتني، واش نتوما غير اللي كيقول لكم ارا وكتعطيو ولا شنو؟ ايه راه كاينه شي قضية هنا les amis، je suis en train de découvrir ان في تيك توك ملي كتقولي لهم اعطيني كتعطيو. يا ويلي. واخا بلاتي، عافاكم غير les likes everywhere، s'il vous plaît. خلونا في les likes، les likes عافاكم. يوتيوب on est 2000، نتوما 2100، عطيوني les likes. ضربوا جوج مرات الشاشة ولا خرجوا ديروا like في la vidéo ورجعوا. يمكن المغاربة نتوما هكا، ملي كيقول لكم شي حد عطيني كتعطيه. تبارك الله عليكم. Les likes s'il vous plaît، عافاكم. الناس ديال تيك توك راهم غير les likes s'il vous plaît. يوتيوب و Patreon وانستغرام حتى نتوما les likes. Chargé chargé، كتعجبني ديك الاغنية كيفاش كيديروا بها les reels. تيك توك a pris plus de 2000 dollars، incroyable. Eh ben merci حنان. لا لا. سخيين، لا المغاربة سخيين، oui, ça je l'ai compris. انا اللي كيسطيني هو بحال ديك المسلسعه كتقول لهم غتعطيوني، خاصكم تعطيوني باش نعيش في هاواي. لانني انا مدمره، لانني انا البارح ما كليتش كافيار. واش نتوما من نيتكم؟ واش تسطيتو وتخليوني انا ما نفطرش بالكافيار اليوم؟ Les amis، ها نتوما فهموني، ديروا راسكم في بلاصتي، ياك؟ يعطيك خاطرك يا وليد، انا ما افطر كافيار؟ كيف يعني اخذ براحة الاكل الصحي؟ ما فطرتش بكافيار، ناكل انا لحم عادي؟ كيف يعني اكل لحم عادي؟ انا اكل لحم عادي، كناكل واغيو، ما يمكنش. يعني انت غير فهموني، لا فهموني، احسوا بيا ان الانسان يكون مسافر، عرفتي شحال من ساعة ديال الطيارة من ال mainland باش تمشي حتى لهاواي، وما نمشيش في ال first class؟ جاوبوني، واش يعطيكم خاطركم؟ انا بنت بلادكم، مرا مغربيه. انا كيسطوني ملي كيقولوا مرا مغربيه. بلاتي، يعطيكم خاطركم، مرا مغربية فحالكم، فحالك انتي وانتي وانتي، مرا مغربية فحالك، وحجبانهم خاصهم يتحركوا بزاف. درت اكثر من 12 ساعة الطيارة وما ناكلش كافيار، ما هذا الظلم؟ علاش كتبغيو تحقروا الانسان؟ علاش؟ علاش؟ فاش جاتك انت الا صيفطتي ليا سبع؟ فاش جاتك؟ صيفطوا ليا السبوعه. وكنواعدكم بمحتوى رائع جدا، كنواعدكم بواحد المحتوى اللي غتستافدوا منه بزاف في حياتكم، المحتوى اللي غندوي عليه، وكنتظر منكم انكم ان شاء الله انا الانتخابات الجاية غنكون فيها باش نبين لكم بان ان الله حق. ضروري يفندوا لكم شوية ديال الله، ما يمكنش ما يفندوش لكم شوية ديال الاحاسيس الدينية. علاش انا كرهت انني نتحجب؟ كتظنوا بان انا الليل كله كنفزق المخدة ديالي بالدموع، كنطلب من سيدي ربي التوبة. على فاش جاتكم نتوما الا مجهود بسيط من عندكم؟ شنو تبغيني انا ناكل مثلا saucisse ولا دجاج؟ باش بغيتوني انا نخلص 8000 دولار ديال الكرا ديالي؟ علاش؟ علاش؟ علاش نتوما حقارين؟ علاش فيكم هاد الحقره؟ الانسان ما كتوقفوش مع مرا مغربية. فين بغيتوني نسكن؟ نسكن انا في بيت؟ علاش كتحقروني؟ علاش؟ انا المستوى ديالي ما يمكنش ليا، ما يمكنش. كون كان فيكم الخير وكتقدروا بنات البلاد وكتقدروا المراة المغربية وتوقفوا مع المراة المغربية، تبغيوني انا مثلا نسكن في بيت؟ ما يمكنش، ما يمكنش. نتوما غتعاونوني، نتوما غتعطيوني، نتوما غتعطيوني ونتوما غادي تصرفوا عليا، لانني انا ما لقيتش اللي يصرف عليا. خاصني نهبط انستغرام نعاود نطلع، مابقاوش كيبانوا ليا كومونتيرات. بلاتي، خاصكم تعرفوا بان كاينين واحد الناس عندهم اضطرابات نفسية مقتنعين بهكا. كاينين ناس عندهم اضطرابات نفسية وجنون العظمة الا متيقين هادشي، هي في بالها ان بصح نيت راه elle mérite انك انت تحيدي من عندك وتعطيها. اش بغيتيني نبيع؟ نبيع ال Oura Ring ديالي؟ Mais ça va pas. وحده قالت لي بيعي ال Oura Ring، mais t'es malade، نبيع انا ال Oura Ring باش ناكل؟ وانت كاينه باش تعطيني، دابا انت عندك باش تعطيني، وانا بغيتيني نحيد ال Oura Ring mais elle est malade celle-là. Et les filles، عافاكم انتم حكموا، الله يخليكم. دابا نتوما متابعين ديالي وفيين، حكموا بالمعقول. تبغيني انا نبيع ال Oura Ring ديالي باش ناكل alors كنتي تقدري تعطيني؟ علاش ما تعطينيش؟ محمقين هادو. بيعي ال Oura Ring، اويلي، pour que je mange؟ Mais ça va pas. انت غتعطيني سبع وانت غتعطيني سبع وانتم اللي غتصرفوا عليا. لانني انا ما يمكنش لي نبيع ال Oura Ring ديالي. C'est des malades هادو. سيري بيعي ال Oura Ring حكا باش تاكلي. Mais où va le monde؟ وجاوبوني جاوبوني. عندي هاد la petite rivière، هاد la petite سميتها petite تينيس صغيوره، نمشي انا نبيعها باش نخلص mon loyer؟ Mais t'es malade، non؟ انت اللي غاد انت نتوما غتخلصوا عليا ال loyer ديالي. ال Oura Ring هي هاد الخاتم connecté للجسم ديالك، داكشي كي دايرة من الداخل، d'accord؟ كتعطيك les fonctions vitales ديالك. المهم سيري قلبي على ChatGPT، غيشرح لك مزيان. قال لي ما تنسايش انا ماشي هي الراقصه.